اشنا هي البرفكشن؟ اليوم غادي نهضروا عليها من وجهة النظر ديالي وكيفاش كتقدر تانفلونسيك كويب ديفلوبر. غادي نهضروا على واحد سوليسيون كيفاش تقدر تامبليمونتيها باش تغلب على هذا البروبليم. اوكي، نبداو من الاول. اشنا هي البرفكشن؟ ما غاديش ندخل في الديتاي، ما غاديش نقلب عليها في ويكيبيديا، ولكن غادي نحاول نعطيكم وجهة النظر ديالي عليها. بيرفكشن هي باغي توصل لواحد الريزولت، ولكن باغي توصل 100% ديالها. باغ اكزومبل باغي تكتب كتاب كتشوف فيه واحد الكواليتي اللي هي واعره، باغي تصايب ان سيت كتشوف فيه واحد الكواليتي وكتكومباريه مع دي سيت كي اكزيست، اي باغي دير واحد الكواليتي ديالو اللي تكون مزيانه. اوكي، اي حاجه باغي تصايبها كتشوف ال 100% ديالها 100%، باغي توصل ل 100%، ماشي 90 ماشي 80 ماشي 70. باغي تصايب مثلا شي فيديو باغ اكزومبل ان فيديو في يوتيوب، كتشوف واحد الكواليتي اللي هي واعره في البرودكشن، في الساوند، في الفيديو اديتين، يعني في كل شيء. دونك واحد الانسان اللي هو بيرفكشنست اي حاجه كيبغي يديرها كيف ما كانت كيشوف ال 100% ديالها، يعني باغي يوصل لواحد الكواليتي اللي هي طالعه. اوكي، هذا تقريبا واحد الديفينيشن اللي هي سامبل. دونك اون جينيرال البيرفكشنست كتكون عنده واحد الالوجن في راسو، واحد الصوره اللي هي غالطه ديال داك البرودكت اللي باغي يصايبو ولا اي حاجه باغي يديرها. ولكن اجي نكونوا واقعيين واحد شويه. اي واحد دابا كيتفرج في هذا الفيديو يشوف اي اوبجي داير به، اي اوبجي داير به، اي حاجه يهزها ويحاول يزومي عليها، يحاول يشوف فيها مزيان، غيلقى فيها دي بروبليم، غيلقى فيها دي زيرو، غيلقى فيها دي تريك اللي هما ما مقادينش. يعني شنو بغيت نوصل لكم؟ بان اي حاجه دايره بكم راها ماشي بيرفكت، اي حاجه فيها واحد البروبليم، اي حاجه اللي حاولنا نحكروا عليها ونزوميو فيها مزيان غنلقاو فيها دي تريك اللي هما ما مقادينش. دونك باش نرجعوا للسوجي ديالنا، البرفكشنست هو واحد البيرسون اللي كيشوف واحد الصوره اللي هي ماشي ريال، اتس نوت ريل، اي ماشي براغماتيك. هاد لا بيرسون ماشي يكونش واقعي في التفكير ديالو، دونك يحاول يوصل لواحد الحاجه اللي هي في الاصل ديالها ماشي واقعيه، خاصها بزاف ديال الحوايج باش يوصل لديك الكواليتي اللي عنده في الراس ديالو. اي في الاخر بارفوا البرفكشنست ما كيصايبش داكشي اللي باغي يدير، تيكون عنده دي بروجي في راسو اي ما تيصايبهمش. علاش؟ لان داك البرفكشن ولا داك الصوره ديال البيرفكت عنده في راسو كتخليه بانه ما عمو كيدوز لاكسيون. اشنو كيعكزوا على لاكسيون؟ اللي كيعكزوا على لاكسيون هو داك البرودكت اللي كيشوف فيه خاصو بزاف ديال لي زيليمون، خاصو بزاف ديال الفاكتورز. مثلا واحد باغي يصور يوتيوب فيديو ولا شي حاجه بحال هكا، ماشي غادي يصايب جيم اوف ترون، ما عندوش تيم ديال جيم اوف ترونز، ما عندوش الماتيريال ديال جيم اوف ترونز، دونك خاصو يكون شويه ريال. دونك يدخل اليوتيوب وكيبدا يكومباري راسو مع شي ناس، واو عنده الجير واعر، عنده المايك واعر، عنده سيت اب واعر. دونك البرفكشنست كيحاول كيمشي لهاد لي زيليمون كاملين باش كيصايب واحد البروجي وفي الاخر ما تيصايب والو. هادشي علاش بزاف ديال الناس كتلقى عندهم سايد بروجيكتس، يعني دي بروجي اللي هما باغي يديرهم اون باراليل مع خدمته ولا شي حاجه بحال هكا، ما عمرهم خرجوا للوجود، ما عمرهم ما هبطوا لاكشن. علاش؟ لانه باغي واحد الكواليتي اللي هي واعره. اجي نهضروا علاش هاد لا بيرسون كدير هكا. هاد لا بيرسون كدير هكا لانها خايفه من الكريتيك. هادي هي لا رياليتي. اي بيرفكشنست اون جينيرال هو واحد البيرسون تيخاف من الكريتيك، كيخاف من الناس الاخرين يقولوا عليه بان البرودكت ديالك عيان، اي كيحاول يدير الماكسيموم باش يخرج واحد البرودكت اللي هو واعر باش يتفادى الكريتيك. ولكن غنقول لك واحد الحاجه، صيب اي حاجه في العالم غتكريتيك، الله يجعلها تكون احسن كواليتي في العالم. دونك البرفكشنست هو واحد البيرسون اللي تيخاف من الكريتيك، ما عمو تيهبط لاكسيون لانه كيبغي واحد الكواليتي اللي هي طالعه، كيبغي ديك ال 100% اللي هي في العلا، اللي هي في الصراحه واحد الالوجن، واحد الصوره غالطه. دونك في الاخر ما تي اكزيكوتي والو. هنا درنا واحد ديسكريبشن اللي هي سامبل على البرفكشنست. اوكي، نهضر عليها انا دابا كويب ديفلوبر. كيفاش تقدر تقيسك؟ واحد الويب ديفلوبر باغي يصايب واحد الويب اب، ويب ابليكيشن. دونك باش تصايب الويب ابليكيشن فيها بزاف ديال الفيزز. ناخذ مثلا فيها البارتي يو اي اليوزر انترفيس، ولا البارتي ويب ديزاين، وفيها البارتي كودينغ اللي فيها مثلا الفرونت اند الباك اند، وفيها البار الاخرى اللي هي الديف اوبس ولا الديفلوبمنت اوبريشنز ولا الانفراستراكشر فين تحط هاد الويب سايت. اوكي، واحد الويب ديفلوبر بيرفكشنست
يقدر في هذا الورك فلو ولا هذا السيستم ديال الكرييشن ديال هذا الويب اب غيكون فيه بيرفكت. مثلا في اليوزر انترفيس غيحاول يصايب احسن انترفاس، دونك غادي يقلب على لي ميور ويب ديزاينر، ما غاديش يخدم بلي تيم، ما غادي تيليشارجي حتى شي تيم، دونك غادي يحاول يصايب احسن تيم ولا احسن تمبليت. اي اون ميم طون غادي يشوف مثلا شي يو اكس ديزاينر، اوكي حتى هذا بروبليم. اي من بعد غادي يدوز لابارتي ديف، غيشوف الفرونت اند الباك اند يقدر يكتبو هو. اي من بعد بور الانفراستراكشر غادي يقدر يشوف واحد ليبرجمون اللي هي مزيانه، ولا غادي يشوف الكلاود يعني يقدر يميل سيرفرلس، يعني اي حاجه اللي غتقدر تلعب لي على البيرفورمانس ديال الويب سايت ديالو. دونك اون جينيرال في السيستم كامل ديال الكرييشن ديال الويب اب ديالو غيكون فيها بيرفكت، ولكن هادشي كامل مزيان. بار كونتر الكونتكست اللي هو فيه هادشي ما مزيانش، هادشي كيعني بيرفكشن في هاد الكا، لانك من فكرتي في كيفاش غتونطامي هاد البروجي ما شفتيش بزاف ديال البارامترز. انت ماشي اونتربريز، انت ماشي واحد السوسيتي اللي فيها واحد التيم لي كبير، انت واحد وباغي دير خدمه ديال مليون واحد وتخرجها بكواليتي اللي هي مزيانه، دونك انت بيرفكشنست. نزيدكم كوحده اخرى، مثلا هاد الويب ديفلوبر غادي يكتب لابارتي باك اند ديال لابارتي باك اند ديال الكود، مثلا كيكودي بي اش بي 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 بيتون جافا سكريبت ولا اي لانجويج، دونك وباغي يكتب واحد الفونكشناليتي. هاد الفونكشناليتي غيبقى يافيني فيها، غيبقى ريفاكتوريزي في الكود. ريفاكتوريزي يعني غيبقى يكتب فيه باش يوصلوا لواحد يعني يكتبوا مزيان، يكتبوا مزيان في لابارتي بيرفورمانس، مثلا يكون واحد الفونكشناليتي اللي هي بيرفورمانت. بالنسبه للناس اللي كيفهموا شويه في الالغوريثمز، مثلا كتقدر دير واحد الميجر ديال البيرفورمانس ديال واحد الفونكشناليتي مثلا بالبيك او نوتيشن اللي هي واحد الماثيماتيكال فانكشن، مثلا big O of n ولا big O of n square او big log of n. دونك يحاول يافيني الالغوريثم ديال الكود ديالو باش يكون مزيان. هنا غيطيح في البيرفكشن لانه كيحاول يخدم على البرفورمانس مالتيبل تايمز. كاينه كوحده اخرى، هاد الديفلوبر غادي يحاول يكتب الكود ديالو يكون مينتينبل، السنتاكس يكون مكتوب مزيان، اي بزاف ديال البارامترز اللي غيبقى واحد غير فونكشناليتي وحده. دونك شو المشكل؟ البرفكشنست غيبقى يافيني في الكود again and again and again باش يطيح في واحد الفونكشناليتي اللي هي مزيانه. ايه هذا مشكله في دي كونتكست، اي ماشي مشكله في دوتر كونتكست. مي اون جينيرال باش تبقى تافيني في الكود ديالك وما عمرك تشيبي، يعني تشيبي اش كنعني بها، وما عمرك تخرج الكود ديالك ولا هاد لابليكاسيون ديالك الوجود، راك كتضيع في الوقت. انت كبرفكشنست غادي تضيع الوقت بزاف باش تخرج واحد البرودكت للوجود. لوبجيكتيف من واحد الويب اب بالنسبه لك نتايا كواحد البيرسون اللي هو عادي هو تكون اجايل، هو تكون رابيد في ليكزيكسيون، هو تخرج ديك لابليكاسيون بكري اي تهبطها للتيران. ان كما كيقولوا بالانجلي so your app should learn، خاصها تتعلم. اشنو كنعني بشود ليرن؟ يعني بحال انت ملونسي الابليكيشن ديالك اي كتحاول تافيني فيها وتقاد فيها مع لو طون، ما هي هابطه للبرودكشن. راه الويب ديف مثلا بيرفكشن فيها راه غدير اليونت تاس الاند تو اند تاس والانتجريشن تاس، غدير كاع هاد لي تيست باش تلونسي اب، اي غدير بزاف ديال البارامترز باش تلونسي ابليكيشن. دونك هادشي كامل كياخذ الوقت وغادي تطيح فيه في البرفكشن وما عمرك غادي تلونسي شي حاجه. راه حنا كاملين عندنا بزاف ديال لي زيدي في راسنا، اي خاصنا نهبطوهم للتيران، خاصنا نهبطوهم للاكشن، خاصهم يهبطوا الاكشن، خاصو يهبط للتيران البروجيكت ديالك، ما تطيحش في البروبليم ديال البرفكشن. اوكي درنا واحد ديسكريبشن اللي هي سيمبل على البرفكشن، هضرت عليها كيفاش تقدر تقيسك كويب ديفلوبر. نهضروا على دي سوليوشن. اوكي اشنا هما السولوشنز بالنسبه للبرفكشنست؟ اول حاجه تعرف بانك بيرفكشنست، خاصك تعرفها، لان بزاف ديال الناس راهم ما عارفينش كيديروا شي حوايج وما عارفينش واحد الديسكريبشن شنو كيديروا. اوكي ثاني حاجه هو تكون بروغماتيك، تكون واقعي. اشنو كنعني بها؟ بانك اي حاجه باغي ديرها راك كتشوف فيها 100%، قسمها للنص. هذا بالنسبه ليا قسمها للنص، هبط ل 50%. وي ما تحاولش دير كل شيء، الا حاولت دير كل شيء راك في الاخر ما غادي دير والو. دونك هادشي ما كيعنيش، لان بزاف ديال الناس غادي يسمعوني ويقول لك لا نكريو الباد كواليتي. لا ما قالش لك كري الباد كواليتي، العف كواليتي مزيانه، ما تمشيش لي زيكستريم، ما تمشيش لليمن وما تمشيش لليسار، العف الافريج، لعب الوسط. لانك الا مشيتي لي زيكستريم، مشيتي للاكستريم دابا مثلا غتلعب في الكواليتي وغطيح في البرفكشن.
الهاي كواليتي هنا كنهضر. الا مشيتي الاقصى اليسار غادي تلعب في الباد كواليتي، هذه خايبه، هذا واحد المايند سيت اللي هو توكسيك. نو انا كنقول لك طيح في الافريج. من كطيح في الافريج كتربح الوقت وكتلعب على واحد الكواليتي زوينه، وكتبقى تدفع في الكواليتي. مثلا خدمتي على 60 اطلع على 70، طلع على 75 76 مي، واللاب الابليكيشن ديالك ولا البروجيكت اللي مصايبو راه هابط للتيران، دونك راه خدام. دونك كيف ما بغيت نوصل لكم، ما تحاولش تلعب على 100%، قسمها ديما النص. صايب البروجيكت ديالك اي من بعد تقدر تخدم على الكواليتي ديال البروجيكت ديالك. لان راه بعد الخطرات البرفكشنست كيقدر يولي بروكراستينيتور. اشنو بروكراستينيتور؟ كيولي كيسوف تسويف، يعني عنده واحد ليدي وباغي اكزيكوتيها، كيبدا يقول لا حتى الغدا، لا حتى بعد غدا، لا حتى بعد غدا. علاش؟ لانه عنده داك 100% في الكواليتي في راسو اللي ما عمرو غادي يوصل بها لشي حاجه، وما عمرو غادي يخرج داك البروجيكت الوجود. اوكي، باش نريزومي لكم هاد الدريات والدراري، اي واحد باغي يصايب بروجيكت ما تلعبش على داك 100% اللي في راسك، قسم داكشي للنص، لونسي البروجيكت ديالك اي بقى بروغريشن. يعني البروغريشن غادي تجي ايتاب بار ايتاب. كانت هذه واحد ليدي جينيرال على البرفكشن كيفاش كتقيس الويب ديفلوبرز. Thanks for watching this video.